تريدين التخلص من نزلات البرد ومن السعال. تريدين أيضا علاج ألم المفاصل والبرودة. تريدين أيضا رفع مناعتك وتقويتها ضد الفيروسات والميكروبات. إليك هذا المشروب السحري الرائع جدا الذي يعمل على علاج كل هذه المشاكل دفعة واحدة. في كوب سأضع أكباش من القرنفل. سأضع 4 أكباش من القرنفل أو 5 أكباش تحديدا من القرنفل. سأضيف عود من القرفة. سنضيف أيضا الحبة السوداء يعني القليل فقط. سأضيف أيضا الكركم، إن كنتم تتوفرون على الأخضر يمكنكم وضعه. سأضع تقريبا ربع ملعقة من الكركم. رشة إبزار لجعل الكركم يعطي مفعوله أكثر. سنحتاج أيضا للزنجبيل. سأقوم بوضع القليل من الزنجبيل. هو الآخر رائع جدا للتخلص من نزلات البرد وأيضا لعلاج مشاكل البرودة والتهاب المفاصل، كما أنه يحفز الدورة الدموية في الجسم. ثم سنضيف مكون سحري آخر غني جدا بمضادات الأكسدة وهو الشاي الأخضر. سأضيف ملعقة صغيرة غير مملوءة من الشاي الأخضر، ثم نضيف للكل الماء الغليان. نغطي الكل ونتركه حتى يصير دافئ. بعد أن يصبح دافئ كما ذكرت نقوم بتصفيته للحصول على المحلول فقط. وللرفع من قوته سنضيف الليمون الحامض. نضيفه حتى يصبح دافئ حتى لا يحترق الليمون طبعا ونفقد قوة الفيتامين سي الموجودة في الليمون الحامض. سأضيف عصرة ليمون حامض. هكذا سنحصل على مشروب سحري وقوي جدا سيخلصنا كما ذكرت من كل المشاكل. كما وسنضيف العسل لنرفع من قوته أكثر. بذلك سيصير هذا المشروب قوي جدا، سيقضي على كل الميكروبات على كل الفيروسات أيضا، وسيخلصنا من الكحة والسعال وأيضا من مشاكل المفاصل كما ذكرت. هو رائع جدا للصحة ككل. يمكنكم شربه كل يوم طبعا كوقاية، ولمن كان يعاني من هذه المشاكل فليستمر عليه. هو رائع جدا بالإضافة لمذاقه اللذيذ. إن كان لديكم أي استفسار اتركوا تعليق أسفل الفيديو، وشكرا على المشاهدة.